كترخبوا إيهم هجي أبو خنا ديخا أخبرهم إلنا كأورد إلن تايبل بقولشتن تحت مسبل كأن تايبل بتلي أتم مصحف كريستياننا بحال تزخونكم سبات مصحف بمصحف تمركزكم كيدو أبزي كونن خينا أتم مالتي أب ورد مسبل خاء سبيتي سبعي رئيس بيت كريستياني كمتي كروسوس رئيس بيت كريستيان زخونه تردهمني كمتي كروسوس رئيس بيت كريستيان زخونه سبعي دما رئيس سبيتي كمتي كروسوس نبيت كريستيان زفقرا سوؤت دما ننشتكم كم أجيركم أفكرون أتنا نشت دما تأززوا كابز حج ساعات ندحر حدث جايكم منبر كلتا أيكونكم حدث جايكم منبر كلتا أيكونكم يبل برهان على قدر أولس أب إفسون الله كتنبو وتخولكم بزبالة كبرات حوادث تحريو سوري أبون تاي جديفة أم سوري يدبال أنا خيالي إفسون حمشت أتيون بصري زبالة ختنبو إيزنا جرزلهم كأون سبعة يبل سبعي أبو نادين قديفو مسويت يلاك ترديهم نحجي سبعي مسويت قدي سوري نبو نادين قديفو مسويت يهون سبيتون أبو أنا ديان قديفة مسبعيات التابع إزل كابز حج ساعات ندحارسي حدث جايهم منبر كلتا سيكون كلتا أكالينا كن حدا بخرسوس حدا خوينا كرسوس مدينة عالم بيت كريستيان الكرسوس نزفلين يبلن سوقو اندومو نستفجتنا بيت كريستيان سوقو قرسو دمو فيس زهابنا قويتا እግዚአብሔር بعليو زفلين كن يبلن تن كريستيان دملخ سوري تن بيت كريستيان دملخ نكريستوس يزملخ تن برهان دملخ نكريستوس يزملخ تن كريستوس